السلام عليكم، j'espère que ça allez bien. دونك اليوم فيديو جديد حول الفي اتش دي ال. اليوم راح نبداو شويه براتيك وين راح نبداو نخدموا باللوجيسيال دو سينتيز تاع لونتربريز تاع لا سوسيتي اكزاينينكس، دونك اللي هو اكزاينينكس اي اس او. دونك تابعونا. كيما قلنا راح اليوم نبداو نخدمو بلوجيسيال دو سينتيز اللي هو اكزاينينكس اي اس او تاع لونتربريز تاع لا سوسيتي اكزاينينكس اللي تخدم لي زاف بي جي تخدم لي سيركوي لوجيك بروغرامابل. دونك خدمت سينتيزيزور تاعها سينتيزيزور اللي نقدروا نتيليشارجيوه من السيت اوفيسيال تاعهم. جيست نفتحو ان كونت ومن بعد نروحو نتيليشارجيو لا فيرسيون اللي رانا حابين. بون انا راح نخدم لا فيرسيون هادية 2.9.2. سي افو دو فوار. دونك اللين دو في اللين راح نصيبوه في الديسكريبسيون اي تيليشارجيو لا فيرسيون اللي راكو حابين. دونك ابري ما تيليشارجيوها نانستالو اكزاينينكس اس او. الايكون تاعو هذه هي الشورت كوت تاعو، الايكون تاعو هذه هي. دونك نفتحوه. ابري ما نفتحوه نكريو كيما كامل لي لوجيسيال اللي نعرفوهم، نكريو ان بروجي. دونك مي هنايا كاين في البروجي كاين دي سبيسيفيكاسيون لازم نديروهم، اللي هي لو تيب تاع الاف بي جي شويه دي انفورماسيون على الاف بي جي على سيميلاسيون اي تو. دونك اليوم راح نديرو اون سامبل سيميلاسيون تاع بورت كزور. دونك فوالا نديروها بدو ميثود، نديروها بلا ميثود تاع جيست اند اور اي لا دوزيام ميثود اللي هي نديروها ديريكت اكزور ونشوفو في السينتيز واش خرجنا، اسكو خرجنا لا ميم ريزولطا ولا نو. دونك الحاجه الاولى نكريو ان بروجي نيو بروجيكت. دونك نديرو لامبلاسمون تاعو، نسميو البروجي تاعنا نسميه باغ اكزومبل تك كزور باغ اكزومبل. نخيرو توب ليفل سورس، اسكو سكيماتيك اي دي اي اف هادوما كامل ما يهموناش حنا. سكي نوز انتيريس سي الهاردوير ديسكريبشن لانجويج. دونك نخيرو اتش دي ال نديرو نيكست. انايا التيب تاع الاف بي جي دونك سي با كيكو شوز لي راح تهمنا بزاف. علاش؟ باسكو هنايا نخدمو جوست اون سيميلاسيون راح نديروها على الاف بي جي. مي هادو هما لي بارامتر اللي راح نديرهم. باغ اكزومبل الاف بي جي نخيرو لا فامي فيرتكس، الموديل ديفايس الباكاج سبيد. دونك جوست هنايا في سيميلاتور من بعد نحكو عليها واش تيب دو سيميلاسيون راح نخدمو بيه. اسكو راح نديرو سيميلاسيون انترن ولا نديرو سيميلاسيون سيغ موديل سي. دونك بور لانستون راح نديرو سيميلاسيون كيف ما تهمناش preferred language. لا بيان سور راح نديرو في اتش دي ال. دونك نديرو نيكست. ابخي هنايا نكريو السورس تاعنا، نديرو نيو سورس ونخيرو في اتش دي ال موديول. بعد نديرو لو نون تاعو باغ اكزومبل كزور بورت. نديرو نيكست. انايا نسبيسيفيو لي زونطري سورتي تاعنا. هادو هي لي طاب نقدروا نيغنوريوها ومن بعد نكتبوهم بيدينا. سينو دوك انا نكتبهم هنايا وبعد نعاود نوري لكم لو كان ما نكتبوهمش واش راح يصرى لنا.
دونك شحال عندنا من اونطري في البار اكزور؟ دو زونطري، نسميو لونطري الاولى ا تيب ان، لونطري دوزيام بي، و نديرو اون سورتي نبدلو هنا نديرو اوت نسميوها اس باغ اكزومبل. دونك نديرو نيكست. انايا كرينا الفيشي نتاعنا، هنايا يقولك بلي الفيشي هذا does not exist, would you like to create it؟ نديرو له yes bien sûr. ومن بعد هنايا سي اذا كانوا عندنا دي فيشي ديجا اكزيستون ناجوتيهم. دونك هنايا انا كرينا لو فيشي نتاعنا مكاش دي فيشي اكزيستون، دونك نديرو next next et finish. دونك هكذا راه كرينا الفيشي. هادوما كيما قلنا هنايا سون دي كومونتير باغ اكزومبل الكامباني الانجينير create date and etc. ومن بعد كيما قلنا توجور لو بروغرام في اتش دي ال توجور يبدا لا ديكلاراسيون دو لايبراري، وهنايا اوتوماتيكمون يجيونا هادوما لي 3 باكيج. باكيج الاول اللي هو 1164 اللي فيه لي فونكسيون دو باز كيما الاور اند، فيه لي تيب تاع الاس دي دي لوجيك تو، وعندنا الباكيج نتاع ستاندر لوجيك اريثميتيك والانسيكنت هذوما ما نسحقهمش بور لانستون دونك سيبريميهم. وهنايا كما قلت لكم حنا هذوك دي لا سبيسيفيكاسيون اللي درناها مقبلات لي زونطري ا بي اي سي، وكما درنا ديريكت نيكست انيوريناها تخرج لنا هنايا فيت، وحنا لازمنا نكتبو tout simplement نكتبو ا ان ستاندر لوجيك اس تي دي لوجيك بوين فيرغيل بي ان ستاندر لوجيك بوين فيرغيل ايسي او ستاندر لوجيك ما نديروش بوين فيرغيل نغلقو باش نديرو بوين فيرغيل. ومن بعد اند اكزور بورت تاع الانتيتي، دونك الانتيتي تاعنا تجي واجده. حنا واش نروحو لاركيتكتور. اركيتكتور مسمينها behavioral، حنا باغ اكزومبل نسميوها ارشي تيريدويت اكزور اوف اكزور بورت از معندناش دي سينيو انترميديير دونك نخليوها فيد بيجن. هنايا قبل في الاند نديرو عاودو نغلقو الاركيتكتشر تاعنا اكزور. دونك هكذا دونك تو سامبلومون واش راح نديرو اس اللي هي لا سورتي اسيني ا زور بي بوين فيرغيل، نونجستريو الفيشي تاعنا سي بون تونجسترا. ومن بعد بور لو كومبيلي واش نديو لهنايا نخيرو syntax and implementation syntax slash implementation غيروها نجيو هنايا syntax xst باش نديرو السنتاكس، نديرو تشيك سنتاكس باش نشوفو اسكو رانا غالطين ولا ماناش غالطين. دونك فوالا هادي هي بوات الكونسول تاعنا. دونك اذا جاتنا completed successfully تما هذا تشيك الفار هذه تما البروغرام تاعنا راهو جيست. نحبو نشوفو باغ اكزومبل الشيما نتاعو نديرو فيو ار تي ال سكيماتيك. دونك فوالا دو زونطري اس بواط نوار نكليكيو دو فوا ندخلو نشوفو واش كاين داخل بواط نوار. دونك خرجت لنا هادية اللي فيها الاركيتكتور نتاعنا اللي هي دو بور اند و بور اور، هذه هي الاكزور. بون دونك نعاودو نوليو لا سيمولاسيون تاعنا ونديرو دوزيام ميثود ونشوفو اسكو يخرجوا لنا تخرج لنا ميم ريزولطا او نو. دونك حنا عرفنا بلي الاكزور باغ اكزومبل عندنا دو زونطري اي بي ا اكزور بي هي نفسها ا بي بار
اور بي بار دونك عندنا ا بي بار ou bien اور ا بار بي. دونك هكذا نديرو ا and not b or not a and b point virgule مي نديرو لي بارونتيز. دونك عندنا a and not a not b pardon or not a and b. دونك نورجستري نعاودو نديرو تشيك سانتاكس مرة واحدة أخرى. كاين ايرور نروحو نشوفو لي زيرو تاع هنا قالك unexpected or سيميكرون. دونك واش عندنا هنايا؟ دونك عندنا في لي بارونتيز تاعنا رانا دايرينهم فوق. دونك واش راح ندير اون بارونتيز وحده هنايا باش نخدمو لابارتي هذه وحدها. دونك ا اند نوت بي وحدها اور نوت ا اند بي. دونك فوالا نعاود نورجستري نديرو تشيك سانتاكس مرة واحدة أخرى. فوالا الكروة هذيك غوج راحت و سيستم تشيك سانتاكس تاعنا راهو جيست نروحو للكونسول نشوفو بلي completed successfully process check syntax completed successfully. دونك ما عندنا حتى ايرور. نشوفو الارتياس سكيماتيك الشيما نتاع السيركوي اللي خدمناه هنايا. دونك فوالا دو سونطري اون سول سورتي لا بواط نوار تاعنا ندخلو لداخل نفسها نفس لونطري نفس الشيما اللي فاتت اللي هي دو بورت اند اي بورت اور. دونك فوالا بور اجوردي. دونك جيسبر يكون عجبكم الفيديو هذا. ما تنسوش تدعمونا بجيم لاباج فيسبوك تاعنا ابوني جيم الفيديو هذا. انتظرونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.